بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الذين تلك آيات الكتاب الحكيم أتابع الناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أندمتنا من صرف الشيء الذين أمنوا أن أبو قباع سنة عند ربهم قالوا كافرون إن هذا لساحر الدين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حق الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لو شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكتبون سورة يونس